أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم شروع کرنے لگے ہیں سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 118 یا ایھا الذین آمنوا يا أيها الذين آمنوا یا ایھا الذین آمنوا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا لا تتخذوا بطانة من دونكم بطانة من دونكم تاکم بھی مشدد کے ساتھ ملایا، گنہ بھی کیا، بطانة من دونكم بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا لا يألونكم خبالا یا کو حمزہ کے ساتھ ملائیں گے، یا حمزہ زبر یا، خبالا وقف کریں گے تو لا پڑا جائے گا، لا يألونكم خبالا. لا يألونكم خبالا یہاں سے یہاں تک ملا کے پڑھتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا. آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ باقی اگلے سبق میں پیش کیا جائے گا. اللہ حافظ.